السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية وتحديدا إلى جبهات دونيتسك. تكلمنا يوم أمس عن المحاولات الهجومية للقوات الروسية وتحديدا حول مدينة دونيتسك عاصمة مقاطعة دونيتسك. اليوم حدثت هناك تطورات يبدو أنها قيام القوات الأوكرانية بصد هذه الهجمات وإفشالها. أين تم صد هذه الهجمات؟ وما هي محاولات القوات الروسية؟ وأين هي الأماكن التي تقدمت من خلالها؟ وما هي غايتها البعيدة المدى في هذه الهجمات؟ كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. أولا الخبر نأخذه عن موقع liveyomap.com، يقول أن القوات الروسية عانت من خسائر وانسحبت بعد أن فشلت في هجومها تجاه مدينة بيسكي وأفيديفكا وكرانسكو غوريفكا وأيضا فيليكيا نوفالسكا. أين تقع هذه المناطق؟ سنلاحظ ذلك من خلال الخرائط لكي نفهم ما هي الهجمات التي قامت بها وما هي الغاية من وراء هذه الهجمات. وأيضا نفس الموقع هناك خبر آخر يقول أن القوات الأوكرانية صدت هجمات للقوات الروسية بالقرب من فيرجينيا وسيميغيريا، وهي المناطق التي ناقشناها يوم أمس الأول، وهي المناطق التي تقع شمال محطة الكهرباء تجاه مدينة باخموت شمالا. يبدو أن أيضا كانت محاولة هجومية للقوات الروسية من أجل الاقتراب إلى باخموت من الجهة الجنوبية. هذه هي جبهة دونيتسك بشكل عام، وكما هو واضح تقع في شرق أوكرانيا ضمن إقليم الدونباس، وتحديدا ضمن مقاطعة دونيتسك، لأن هذه مدينة دونيتسك هي مركز مقاطعة أو عاصمة مقاطعة دونيتسك. حصلت اشتباكات في اليومين الماضيين وتحديدا تجاه مدينة آرتمسك أو باخموت نفس الاسم، وخصوصا بعد السيطرة على محطة الكهربائية في هذه المنطقة. حاولت القوات الروسية أن تتقدم شمالا، ولكن كما لاحظنا مصدر الخبر يقول اليوم تم صد هذه الهجمات في هذا الاتجاه. أما بالنسبة ليوم أمس كما قلنا، حاولت القوات الروسية الاقتراب أو الالتفاف على مدينة أفيديفكا وكذلك مدينة بيسكي التي تقعان في محيط مدينة دونيتسك، في محيطها الشمالي وكذلك محيطها الغربي. ولكن التطور المهم والملاحظ اليوم هو محاولة تقدم القوات الروسية نحو منطقة فيليكيا نوفاسيلكا. نلاحظ موقع هذه المنطقة أو المدينة المهم تقع إلى الغرب من مدينة دونيتسك وعلى مقربة من الحدود الإدارية لمقاطعة دونيتسك مع مقاطعة دنيبرو بتروفسك. إذن يبدو أن القوات الروسية تحاول أن تقوم بعملية التفاف كبيرة من أجل إحاطة القوات الأوكرانية التي تدافع غرب مدينة دونيتسك. وكما هو واضح، لأن لا يوجد هناك سوى طريق واحد نحو المناطق الغربية إلى دونيتسك من ناحية نوفو أو فيليكيا نوفاسيلكا. هذه هي الملاحظة المهمة جدا ونركز عليها، سنناقشها أكثر في خريطة أكثر وضوحا. إذن حاولت الآن القوات الروسية التقرب تجاه هذه المناطق في غرب دونيتسك وفي أقصى غرب دونيتسك بالقرب من قرية فيلكيا نوفاسيلكا. نلاحظ ذلك بخريطة أكثر وضوحا. هذه هي مدينة دونيتسك، والمحاولات التي حصلت يوم أمس هو الاقتراب نحو أفيديفكا من الناحية الجنوبية وكذلك نحو بيسكي من الناحية الجنوبية أيضا لإحاطتها وإحاطة أفيديفكا بنفس الوقت من أجل الوصول إلى الطريق المؤدي شمالا نحو باخموت. أما بالنسبة للجبهة التي ركزنا عليها وهي جبهة فيليكيا أو قرية فيليكيا نوفاسيلكا، وكما قلنا لأنها سوف تقوم بعملية إحاطة للقوات التي تقاتل في جبهة ماريانكا، وهي قرية مهمة جدا غرب مدينة دونيتسك. إذن حاولت القوات الروسية الاقتراب أولا يوم أمس نحو أفيديفكا من الناحية الجنوبية ونحو بيسكي، ولكن كما لاحظنا في مصدر الخبر يقول أن القوات الروسية تكبدت خسائر في هذه المنطقة أجبرتها على التراجع دون أن تتمكن من إحاطة هاتين المنطقتين.
لذلك نلاحظ أن القوات الروسية انتقلت إلى منطقة أخرى أو جبهة أخرى، وهذا هو تكتيكاتها، تناور ما بين الجبهات وتهاجم على أكثر من جبهة بآن واحد حتى تحقق اختراقا وتقدما، وبعد ذلك تقوم بتطوير هذا التقدم لكي يؤثر على بقية الجبهات التي لم تحقق فيها نجاح. وكما نلاحظ الآن في التقدم تجاه قرية فيليكا نوفسكا، حاولت القوات الروسية الاقتراب منها ولكنها لم تتمكن من الوصول إليها أو دخولها على الأقل. لذلك تبدو واضحا نوايا القوات الروسية هي التقدم شمالا لغايتين: الغاية الأولى الوصول إلى الحدود الإدارية لمقاطعة دونيسك، وأيضا بنفس الوقت تطويق القوات الأوكرانية التي تدافع غرب مدينة دونيسك، ووصولها إلى هذه المنطقة يجعل ذلك معركة غرب دونيسك أو معركة ماريانكا وادفيكا تقريبا القوات الروسية تحقق نجاحا أكثر من 50% فيما لو تقدمت شمال فيليكا نوفسكا. ولكن يبدو أن القوات الأوكرانية انتبهت لهذه المناورة الروسية، لذلك قامت بتعزيز تواجدها في هذه المنطقة ومنعت القوات الروسية من السيطرة على قرية فيليكا نوفوسيلكا. إذن هذا الذي حصل في الساعات الماضية في جبهات دونيسك الجنوبية، وتحديدا في شمال المدينة وغرب المدينة وأقصى غربها على مقربة من الحدود الإدارية ما بين مقاطعتي دونيسك وديبروبتروفسك. وهذه كلها ضمن الغاية الأساسية للقوات الروسية هي السيطرة الكاملة على مقاطعة دونيسك. هل ستتمكن القوات الروسية من السيطرة؟ هذا السؤال نحتاج للإجابة عليه ما لا يقل عن 4 أسابيع أو حدود الشهر، واحتمال إلى الشهرين وحتى نهاية الصيف. من الممكن أن على ضوء هذه التقدمات البطيئة وعملية قضم الأرض بشكل تدريجي وبطيء قد تستغرق حوالي شهرين، أي معنى ذلك أن القوات الروسية من الممكن أن تسيطر على دونيسك مع نهاية فصل هذا الصيف ومع اقتراب فصل الشتاء. هذا الذي حصل خلال الجبهات أو خلال الساعات الماضية في جبهات دونيسك في إقليم الدونباس شرق أوكرانيا. في الختام لا تنسوا دعمكم من القناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.